الغزالات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم معنا فيديو جديد في قناه مطبخ شوشو. اليوم عندي لكم واحد الحاجه اللي غادي تفرحكم بزاف. جبت لكم غداء كيف ما كتشوفوا، راه سهل بزاف. غادي نديرو الوالديه، غادي ندير فيه 2 طباصل. غادي يجي ان شاء الله زوين بزاف. تابعوا معايا. كيف ما كتشوفوا المكونات بسيطه، يعني راه اكيد غادي تكون في اي دار. اليوم غادي نديرو واحد الغداء اللي رائع بزاف وغادي يعجبكم. المهم كنتمنى ديروا لايك ودعموني باش يوصلكم اي جديد تنحطو، واللي عنده شي حاجه يكتبها لي في كومونتير وكنبغيكم بزاف. المهم مكونات، عندي هنايا صدر ديال الدجاج، عندي هنا بصله وحده، عندي هنا البطاطا، درت هنايا 5 صغار، 3 الحبات ديال الخيزو، 2 مطيشات وفليفله. المهم انا الا بانت لي شي حاجه اكيد غادي نضيفها معكم. كيف ما كتشوفوا عندنا هنايا الخضار وهنايا الدجاج. دابا غادي نبداو بسم الله. المهم البنات، هنايا عندي اول حاجه غادي نديرها، يعني غادي نهز هاد الفلفله، يعني زيت وحده كبيره. غادي نخليها شويه. هنايا غادي ندوز الخيزو. كيف ما كتشوفوا الخيزو راه صعيب في الطياب، يعني تيتعطل. المهم بالاضافه انا هذه هي الكميه ديالي اللي غادي ندير بالنسبه لجوج ديال الناس، يعني بغيت ندير الوليد ديال الغدا. اللي بغى اللي بغى يعني كتر ما عليه غير بيزيد الخضره، وإلا بنت لكم شي خضره. المهم انا غادي نشوف الا بنت لي شي حاجه راه اكيد غادي نضيفها معكم في الفيديو. هنايا غادي نغسل هاد الخيزو وغادي نقشرو. المهم البنات، على قلة الله كبار، هنايا نقيت خيزو، قسمتو على 2 وحليتو، حيدت هاد القلوبه وحاولت نحافظ على المنظر ديالو. دابا نتوما عندكم حق الاختيار، بامكانكم تخليوه بحال هكا، بامكانكم تزيدوا تقسموه، بامكانكم ديروه صغير. المهم انا غادي نقطعو وغادي تشوفوا الشكل اللي درت له. المهم البنات كيف ما كتشوفوا انا قطعته على هذا الشكل، يعني قطعته بالعرض جا على هذا الشكل هذا. دابا غادي ندير له الماء وغادي نخليه يتسلق. كيف ما كتعرفوا خيزو قاصح، يعني ما تيتسلقش بسهوله. المهم نتوما شعلوا عليه البوطه وخليوه يتسلق على خاطرو. المهم البنات هنايا شديت البطاطا ديالي، 5 البطاطس غسلتهم، دابا غادي نقشرهم. وها انا دابا قشرت البطاطا ديالي، وها هي الفلفله ديالي تشوات، يعني كيف ما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل هذا. دابا غادي نضيفها هنايا في ميكا، يعني كيف ما كتشوفوا غادي نديرها هنايا في ميكا وغادي نسد عليها وغادي نخليها حتى نبغي نحتاجها. وبالنسبه لهاد الفريت هذه عفوا بالنسبه لهاد البطاطا غتقطعوها على شكل فريت، وإلا ما بغيتوش فريت بامكانكم تقطعوها مربعات. المهم البنات هنايا انا قطعت البطاطا فريت. دابا غادي ندير لها واحد شويه الملحه وغادي ندير ليها الماء، ودابا غادي نمشي نخليها تسلق. المهم الغزالات تحسوا معدنوس وقزبور، يعني يكونوا طريين. دابا غادي نقطعوهم. المهم البنات كيف ما كتشوفوا انا هنايا قطعت هاد الربيع درتو في زلافه، دابا غنخليه على جنب. دابا غادي نقطع هاد الشريحه ديال الدجاج، غادي نقطعها مربعات يعني بحال لادان. وبالاضافه البنات عندي لكم واحد الحل. هاد الدجاج اللي بغى يديرهم على شكل لادان يديرهم، اللي بغى يفورهم حتى هي مزيانه، واللي بغى يطحنهم ويدير ليهم الملحه والبزار والكمون ويقليهم، يعني تيقليهم مع البيض ديال البيض حتى هي مزيانه. المهم انا هنايا انا تنفضل ندير هنايا دان حسن، يعني انا دابا قطعته على هذا الشكل على مربعات تكون صغيره. دابا عاوتاني غنخليه على جنب. وهنايا البنات زيت 2 مطيشات غسلتهم، عندي البصله هنايا. دابا غادي غادي نقيهم. المهم البنات انا نقيتهم. دابا في المطيشه غادي نقطعها مربعات يعني بحال شلاضه، وبالنسبه للبصله غنقطعها طويله. المهم انا غادي نوريكم الطريقه.
هكا قطعتهم، يعني قطعت طماطيشه مربعات وقطعت البصله طويله على هذا الشكل. المهم البنات هنايا كيف ما كتشوفوا الفريش ديالي صافي تسلقات، دابا غادي نصفيها. المهم البنات هنايا من بعد ما نشفت ليا البطاطا ديالي من الماء غادي نهز واحد الاناء. درت هنايا حكيت واحد الضرس ديال الثومه، درت واحد شويه د الربيع، درت الكمون، التحميره والبزار. بامكانكم ديروا السودانيه، انا هنايا غادي ندير الهريسه. درت الهريسه. دابا غادي ندير واحد المعلقه ديال الزيت البلديه ومعلقه كبيره ديال الزيت النباتيه. وهنايا دابا غادي نخلط هاد الشرموله ديالي، نخلطها مزيان. وهنايا ضفت عليها هاد الفريش ديالي، يعني غادي نحاول نبقى نخلطها غير بالبانيو باش ما نقسمهاش، يعني الا بغيت نخلطها بالمعلقه. وهنايا انا كنهنيكم الفريت الا كانت طلعت لكم الفريت اللي كتقلى، هنايا جيت لكم بالفريت ديال الفران كتجي رائعه. المهم حاولوا تحافظوا على الديكور ديالها، يعني ما تهرسوش الفريش كامله. شديت هنايا مقيله دهنتها بالزيت، دابا غادي نحاول نفرق فيها هاد الفريش عندي هنايا. المهم انا هنايا ستفتها على هاد الشكل. حاولوا ديروا واحد شويه ديال الزيت النباتيه من فوق البطاطا ديالكم. دابا غادي ندخلها للفران. يعني البنات هانتوما شوفوا غادي تدخلوها للفران بحال هكا، يعني من الفوق والتحت، يعني خصها طيب من الفوق ومن التحت. المهم البنات هنايا نقيت ديك الفلفله ديالي وقطعتها مربعات. دابا هنايا انا غادي نقول لكم بلي انا غادي نصايب تكتوكه. غادي نهز شي مقيله على هذا الشكل هذا. المهم هنايا درت نفس داكشي اللي درت في الفريت، درت الملحه، التحميره، البزار، الكمون، ثومه، زيت البلديه، زيت الروميه والربيع. دابا غادي نخلي هذه الشرموله ديالي طيب ليا واحد شويه. هنايا كيف ما كتشوفوا ها هو الخزو ديالي عاد تسلق ليا، كيف ما شفتوا راه خدا معايا 40 دقيقه. المهم على حسب خزو. المهم هذا تسلق ليا، غادي نخليه يبرد شويه. المهم هنايا البنات غادي نضيف ليها مطيشه. تندير مطيشه تنخلطها مع العطريه ديالي وتنخليها طيب واحد شويه بوحديتها. المهم البنات هنايا زيت مقيله، درت فيها شويه الزيت النباتيه، حطيت فيها هاد اللبن ديالي. دابا غادي ندير ليها الملحه والكمون والبزار. وهنايا البنات غادي نديرها كبوطه، يعني حتى تشحر ليا مزيان هاد الشريحه ديالي على هاد الشكل. صافي تنبقى تنخلطها تنخليها طيب على خاطرها. دابا البنات غادي ندوز للتكتوكه ديالي. كيف ما شفتوا المطيشه ولات هبطات شويه. دابا غادي نضيف عليها الفلفله وغادي ندير عليها نص كاس ديال الماء وغادي نخليها دابا طيب، يعني غادي نخلطها مزيان وغادي نخلي هاد التكتوكه يعني طيب ونشف ليها داك الماء النيت اللي درت ليها. هنايا في الشريحه ديالي يعني تنبقى معاها مع التحريك. المهم هنايا البنات غادي نهز عاوتاني مقيله، غادي ندير فيها نفس الشرموله اللي درت في التكتوك واللي درت في الفريت. غادي نخليها طيب واحد شويه. المهم كيف ما كتشوفوا عندي هنايا الروينه. هنايا دابا غادي نزيد ليها واحد شويه الماء وغادي نخليها حتى نشوف ليا داك الماء شويه. البنات ها هي الشموله بدات تنشف. دابا غادي نضيف ليها خيزو. واخر حاجه البنات زيت مقيله، درت فيها معلقه كبيره ديال الزبده. هنايا غادي نخليها تذوب ليا شويه. المهم البول هنايا خليت الزبده حتى دابت، ضفت عليها البصله، درت شويه الملحه وشويه القرفه. دابا غنخليها حتى طيب ليا البصله ديالي. المهم البنات هكا البصله ديالي كتجي هكا مشحره.
وهادو هما المكونات ديالي. عندي لادان، عندي خيزو، وعندي تكتوكه، وعندي البساله. دابا غادي نجيب الباصل اللي غادي نحط فيهم هادشي. المهم البنات هنايا نتسمى وريتكم الفريت، وسمحوا لي على هاد الروينه. الفريت هكا جاني. دابا غادي نحط كل شويه في الطبسيل، ثم انا غادي نحط كلشي. انايا دابا راني كنسخن المكونات ديالي. دابا غادي نحطهم في الطبسيل وغنوريكم الشكل النهائي. واخيرا البنات هذا هو الشكل النهائي ديالي. كنتمنى يعجب والديا وكنتمنى يعجبكم، وما تنساوش ديروا لايك وبصحه والراحه، وباي باي.